نهضر انا beaucoup plus، نهضروا على الناس اللي vraiment يتهاونوا وعندهم الوقت وعندهم سطر انهم قادرين يروح وما يروحش. نقول لك المشكل c'est que كي يروح، d'accord، des fois كي تلحق خلاص الموس العظم كيما حنا نقولوا، كي يلحق des fois كي يلحق عند طبيب يعني المختص، des fois c'est l'orthopédiste، يقول له خلاص c'est trop tard، genou تاعك كنا قادرين بالك نديروا لك حاجه، le fait que لحق دوكا في l'état اللي راك فيها هذه، خلاص des fois même la chirurgie ما عنده ما يدير له. شوف الامور وين تلحق. نعم، دوك نعطيكم par exemple كيما دوك نعطي un exemple par exemple كيما l'hernie discale par exemple. كيما l'hernie discale، des fois كاين des gens oui ال cas تاعهم يلحق vraiment une nécessité chirurgicale، ça veut dire que راحوا déjà عند des neurochirurgiens، راك فاهم، وقالوا لهم بلي ال cas تاعك تاع opération. Des fois الناس يتهاونوا. Imagine donc انت le fait que par exemple ال cas تاعك خلاص chirurgical، لازم لك عملية جراحيه، le fait que ما ديرهاش في هذاك الوقت هذاك، تقعد غير تستنى تستنى، واش هو يستنى؟ راح يتطور الوضع. راح تتطور الوضع. كاين بزاف الناس يديروا العملية والعملية تنجح ويجوا عندنا ويقول لي مازال مانيش قادر نتمشى كيما كنت، ولا résultat شغل مانيش كيما حايبها هكا. علاش؟ Parce que le nerf تاعك، donc le fait que عندنا l'hernie هذاك، le fait que خارج il comprime le nerf تاعك، راهو كيش نقول لك مخنوق، ماهوش قادر يتمشى bien. Donc le fait que عندك une atteinte motrice، قد ما راك تطول قد ما y aura des complications من بعد. Donc malgré لو كانت libéré هذاك l'hernie là وي comprimer لك le nerf، le fait que تعاود تحب تعاود تولي تمشي ولا ت récupérer les fonctionnalités تاعك، مش راح تكون قبل، parce que عنده بالك 10 سنين هو le nerf هذاك comprimé. عبد الحق. كيف؟ نقولوا c'est trop tard. ماشي c'est trop tard، mais le processus حيكون بالك des fois plus long par rapport quelqu'un qui opéré تمتم، ولا des fois بالك كاين ناس ما ي récupérer ش 100%، capable récupérer 50 60 70. Donc des fois واش ن récupérer له في الفايده.